نتعزى بالرب ونستمتع يملانا بركة وقولوا أمين. وفي كل يوم راح هنا نتجمع ومعانا أحلى المرنمين. نتعزى بالرب ونستمتع يملانا بركة وقولوا أمين. وفي كل يوم راح هنا نتجمع ومعانا أحلى المرنمين. نتعزى بالرب العمدة فالح راجل أصيل على طول يصلي باستمرار ويجمع أهل البلد يماتي يقعد يرنم في الدوار. العمدة فالح راجل أصيل على طول يصلي باستمرار ويجمع أهل البلد يماتي يقعد يرنم في الدوار. العمدة اهلا بكل احبائي المشاهدين الغاليين على قلبي وقلب الرب في حلقه جديده ودوار العمده. حلقتنا النهارده في الدوار بعنوان حلق وحلاوه كل مشتهيات. نورنا النهارده في الدوار حبيبي وصديقي المرنم الجميل اخويا بولس نصر الله. اهلا بيك يا رجل الله. ازيك يا عمده؟ نورت الدوار يا غالي. اصريتوا تلبسوني العبايه عشان اطلع صعيدي. اول مره اعملها. ربنا يباركك ونتبارك بالرب اللي فيك في الدوار. بركه ليا يا حبيبي، ربنا يبارك. حبيبي العازف الجميل اخويا ريمون، اهلا بيك يا رجل الله. اهلا بيك يا عمده. نورت الدوار ومنور كالعاده. نور بيك يا عمده. حلق وحلاوه وكله مشتهيات. جوايا كلام كتير جوا اخويا بولس عن اشتياق العروسه للعريس. ولما نشوف ان سفر نشيد الانشاد بيرمز للنفس البشرية، بيرمز للكنيسة، العروس بتتكلم كلام قمة الروعة عن العريس. أنا لحبيبي وإلي اشتياقه، أنا لحبيبي وحبيبي ليا، وتقول له حبك أطيب من الخمر. ده إيه العلاقة دي وإيه المحبة دي؟ يدينا الرب إن الكنيسة تعيش نفس الحالة دي. يدينا الرب إن الكنيسة ترجع لسفر نشيد الأنشاد وتشوف مدى العلاقة الحلوة اللي كانت بين العريس وعروسه. الكلام اللي كانت بتوصفه بيه كلام رهيب يا اخويا بولس. ايوه. المشهد نفسه لما تيجي تتخيل، تعال شوف كده في اصحاح الثاني في سفر نشيد الانشاد، يقول الكتاب كلام رهيب. يقول كده: كذلك حبيبي بين البنين كالتفاح بين شجر الوعر، كذلك حبيبي بين البنين تحت ظله اشتهيت ان اجلس وثمرته حلوه لحلقي. أدخلني إلى بيت الخمر. هللويا. أدخلني إلى بيت الخمر وعلمه فوقي محبة. اسندوني بأقراص الزبيب. انعشوني بالتفاح فإني مريضة حبا. شماله تحت رأسي ويمينه تعانقني. يا ناس ده حبيبي أبيض وأحمر، شفتاه سوسا بالمر تقطر. قول يا رجل الله قول. أمين. هللويا يسوع يا غالي. انا عايز اقول حاجه بس، لما قعدت اخويا ملاك يكلم ويحكي، العمده ملاك يكلم ويحكي ويتكلم عن العروس وهي بتغني لعريسها، انا فرق معايا في سفر نشيد الانشاد ان اوقات كمان بسمع مش بس العروس بتغني لعريسها، انا بسمع العريس وهو بيغني. واحنا اوقات نتصور ان احنا بنغني للرب بس. الحقيقه اللي انا اكتشفتها مؤخرا ان رب كمان بيغني اغنيات محبته على قلبي. رب كمان بيغني لعروسه، يقول لها كل الجميل، كل الجميلة يا حبيبي، يقول لها كلام روعة روعة. لأن الرب بيبقى فرحان. أنا حاسس أن الابن يسوع المسيح هو رايح للآب كده بعد الصليب، كانوا بيقول له بص يا أبويا
بص عروستي جميلة ازاي، بعد ما كانت في المزابل، بعد ما كانت مدوسة في طينها، مدوسة بدمها، بص انا عملت منها ملكة، امرأة تصلح لمملكة. عشان كده لازم اقول له يا غالي، يسوع يا غالي، على جبل عالي وانفرد بي حقق لي امالي. هللويا. يا يسوع يا غالي، تعال جبل عالي وانفرد بيا حقق لي امالي. يا يسوع يا غالي، على جبل عالي انفرد بيا حقق لي امالي. حبك غررني شكرا يا ربي، لمست حنانك دوبت قلبي، دوبت قلبي. حبك حررني حقا يا ربي، لمسة حنانك دوبت قلبي. يا يسوع يا غالي، على جبل عالي انفرد بيا حقق لي امالي. يا ناس ده حبيبي ابيض واحمر، شفتاه سوسن بالمريطه حبيبي. يا ناس ده حبيبي شفتاه سوسن بالمر صاغته. يا صاحبي يا غالي، على جبل عالي انفرد بيا حقق لي امالي. يا غالي يا يسوع انفرد بيا حقق لي امالي. ادخلني المالي الى حجاله، فسر قلبي ازرع جماله. هللويا. ادخلني المالك الى حجاله، فسر قلبي ازرع جماله. يا يسوع يا غالي، على جبل عالي انفرد بي حقق لي امالي. يا يسوع يا غالي، على جبل عالي انفرد بيا حقق لي امالي. ولا توجد كيف، هللويا، هتقدر تفصلنا. ايه
قال لي لا تخافي ما خلاص وصلنا ولا توجد قوة هتقدر تصل. يلا اخويا المشاهد اللي معايا يا يسوع يا غالي على جبل نعالي على جبل نعالي على مفترض بيا يا رب والفارق خدني من ظروفي خدني من تفكيري حقق لي أمل كل أمالي أن أراك اليوم يا يسوع يا غالي على جبل عالي يباركك الرب يا رجل الله. هللويا وتغني عروس النشيد وتقول اجذبني وراءك فنجري فنجري أتخلي الملك إلى حجاله نبتهج ونفرح بك. ليه بتغني وليه فرحانة تقول خلي بالكو أصله مدام الملك في مجلسه أفاح ناردين رائحته أصله ده الملك أصل ده قعدته حلوة قوي أصل العشرة معاه والقعدة معاه تطول ويحلى الكلام أنا لحبيبي وإلي اشتياقه. يا رب ادينا نفس الروح دي ادي الكنيسة نفس الأشواق ديت وهي بتغني لك وهي بتسبح لك وهي عايشة على الرجاء المبارك إنك جاي تاني إنك جاي بزينة مقدسة ليها من تاني إنك جاي تخطفها من تاني إنك جاي تعمل العرس العظيم يا رب انك جاي تحتفل بكنيستك من تاني جاي لكنيستك بالتعويضات جاي لكنيستك بالمجد جاي تعوض كنيستك عن كل ايام التعب والشقاء والعناء. شكرا لانك لما جيت تتألم لاجلنا شكرا لما جيت قدمت البرهان لينا باعظم اعلان اعظم اله واعجب اله. تعالوا نغني تعالوا نهيم في التسبيح لذاك الاله العظيم واحنا بنمجده ونقول له مش هتعدي لحظة في عمرنا الا واحنا بنعليك الا واحنا بنمجدك الا واحنا في غنانا وتسبحتنا اسمك يسود ويعلى فوق الكل يا رب امين. ايوه مبارك اسمك يا رب مبارك اسمك يا رب اله قدير هاليلويا اعظم اله واعجب اله يلا مع بعض أعظم إله أعظم إله وأعجب إله أعظم إله وأعجب إله ما ليا سواه يسوع للحياة ما ليا سواه يسوع للحياة ده أعظم إله وأعجب إله ده أعظم إله وأعجب إله أعظم إله بسط الأرض ورضع السماوات أعجب إله وضع الجبال صنع المحيطات أعظم إله بسط الأرض ورفع السماوات أعجب إله وضع الجبال صنع المحيطات فصل الليل عن النهار جعل الشمس مع الأقمار جعل المياه في البحار فصل الليل عن النهار عمل الشمس مع الأقمار جعل المياه في البحار رب يسوع رب يسوع إلهي أنا إلهي أعظم إله رب يسوع أعظم هللويا أعظم إله وأعجب إله أعظم إله وأعجب إله ما لي سواه يسوع للحياة أعظم يسوع للحياة أعظم إله ده أعظم إله وأعجب إله مبارك اسمك ده أعظم إله
وأعجب إله أعظم إله لما خلقني شاف وتكلم أعجب إله لما فداني جاء وتأكل أعظم إله لما خلقني وتكلم أعجب إله لما فداني جه وتألم تألم أعظم إله تألم لأجلي تألم لأجلي تألم أعظم إله تألم من الخطى تألم لأجلي أنا ربي يسوع أعظم إله هو أعظم إله ربي يسوع إلهي أعظم إله أعظم إله وأعجب إله أعظم إله وأعجب إله ما لي سواه يسعى للحياة ما لي سواه يسعى للحياة ده أعظم إله وأعجب إله ده أعظم إله قول بفرح الكلام ده أعظم إله مسؤول عني ومشغول بيا أعجب إله قريب مني وعينه عليا أعظم إله هللويا مشغول بيا أعجب إله قريب مني وعينه عليا ربي يسوع أعز حبيب بطل الجلجثة والصليب أحبني حبنا عجيب ربي يسوع أعظم حبيب بطل الجلجثة والصليب أحبني حبنا عجيب ربي يسوع شكرا ربي يسوع اهتم اعظم اله واعجب اله اعظم اله واعجب اله ما لي سواه يسوع للحياه شكرا ما لي سواه يسوع للحياه اعظم اله واعجب اله اعظم اله وأعجب إله هللويا. عارف يعني إيه أخويا العمدة الجميل؟ لما يكون حد مسؤول عني عادة السيدات يحبوا يحسوا بالأمان. لما يكون في راجل يسميها ليها ظهر سند ده يقول أنا أصلي ماليش ظهر أو ليها ظهر والابن يحس بالأمان لما يلاقي الأم دايما حضناه ومحتوية فالشخص بيقول أنا ليا ظهر وحتى في امثله اللي مش عارف اللي مالوش ظهر والكلام بتاع العالم اقول لكم الحقيقه احنا لينا ظهر قوي قوي هللويا احنا لينا اله تخيل كده لما الكتاب يقول الترنيمه بتقول ومراني ما اجابها من الكتاب اعظم اله ده اللي بتتكلموا عنه العظيم ده اللي بسط الارض ورفع السماوات وصنع الاقمار والنمو هذا الاله العظيم القدير مسؤول عني مشغول بي هللويا عايز تاني انا عارف اني ممكن تكون اليومين دول لغه الناس حاجات بتغلى مش عارف الجنيه ايه والدولار ايه انا عارف ان ده اللغه الطبيعيه اللي حاصله بس انا بقولها لك النهارده اوعى تشغل بالك في حد كبير قوي مسؤول عنك حتى مش رئيس ولا وزير ولا رئيس هيجي تاني ولا رئيس امريكا حتى الاله المسؤول عنك ده اعظم اله الرب القدير حي حي الى الابد اقدر اقولها بافتخار بحبك يا يسوع مهما زاد سعر الدولار هللويا امين ولما حب الكنيسه ما قالهاش كلام وخلاص مش بحبك وخلاص لكن في يوم من الايام قدم اغلى ما عنده دمه الكريم قدمه لاجل فداء العروس عايز اقول لك ان الثمن اللي اتدفع فينا مش قليل أيوه. مش فضه ولا ذهب ولا اشياء تبله لكن في حبه للعروس دفع أغلى ما يملك النهاردة الرب العريس جاي يكلم العروس
وبيقول لها الكلمات ديت: اسمعيني صوتك، اريني وجهك، انا عايز اشوفك. الله النهارده بيكلم كل نفس بتشوفنا. هل انت عندك نفس اشواج العروس؟ ولا انت الرب خلاص بقاله كتير ما سمعش صوتك، بقاله كتير ما شافش دموعك في الصلاة بتنزل؟ اشواج اللي قلبك فترت، ويقول عنهم الكتاب: لاجل ذلك تبرد محبة الكثيرين، ليتك بارد او حار لكنك فاتر، لذلك مزمع ان اتقيأك من فمي. الله يدينا الاشواج النهاردة واحنا بنتغنى بكلام العروس، نتغنى ان الرب يدينا ويشعل فينا الاشواج من تاني، ان احنا نغني له، ان نديله مكانته الحقيقيه في بيوتنا وخدمتنا واسرنا وتحركاتنا. يكون هو الاول، يكون هو الاول في حياتنا. الشهد يكتر من شفتيه، وجلال الملك باين عليه. تعال انشد وانت بتغني للعريس النهارده وتقول له الكلام ده: جمال البهي ساب القلوب، مبارك اسمك يا رب، وشعره ابيض لؤلؤ موصوف. تعالوا نتغنى بالكلام ده وبالاعداد ديت واحنا بنتغنى للعريس الملك. هللويا. يلا نفرح يا شعب الرب ونغني لذاك الاله العظيم. الشهد يغطر من شفاتيه، وجلال الملك باين عليه، باين عليه، باين عليه، وجلال ملك الملوك، ملك الملوك، ملك الملوك، مكتوب على فخده ملك الملوك، وشعره أبيض كأنقى صوف، وصدره مرصع لؤلؤ موصوف، لؤلؤ موصوف، هللويا هللويا، لؤلؤ موصوف، وصدره مرصع لؤلؤ موصوف. جمال البهي، جمال البهي ساب القلوب، دعا لسم مبارك آل العيون. جمال البهي، ده جمال البهي ساب القلوب، كان العيون حبيبك، كان العيون، كان العيون دارس مبارك، كان قريبا سيأتي، قريبا سيأتي، وقريبا يأتي، ياخذ عروسه يا احلى موكب. هللويا. وزف العروس لعريسها الغالي، هياخد هياخد نمحة، افرح يا كنيسة، هياخد نمحة، هياخد نمحة، والمركباته
هاليلويا هاليلويا. عارف يعني العريس جاي ياخد عروسه؟ فترة خطوبة اللي احنا فيها دي فترة خطوبة، والفترة دي بتبقى العروس في اعلى مستوى مؤشر من الحب. تفضل العروس حاسة بغياب حبيبها في الغربة. انت عارفين لما واحدة تكون مخطوبة وخطيبها يكون مسافر يكون نفسه، بيكون شوقها كل يوم ليه اكتر، وتكون مستنية امتى يرجع عريسي عشان يتم الزفاف. وطول الوقت ده وهي بتستعد ازاي شعرها يكون مظبوط، ازاي المكياج بتاعها يكون مظبوط. الكنيسة بتعمل كده دلوقتي، بتمر بألام، بتمر بفترة ضيق، لكن اللي معزيها ومسندها في البرية المستندة على عريسها، مسندة انها منتظرة العرس، منتظرة عريسها يجي يزفها. واول ما يحصل الموكب السماوي ده والسماء كلها تهلل بالعروس وكل الخليقة تقف امام الجالس على العرش وهو يقول انا ذبحت وفديتكم بدمي علشان بس اجعلكم ملوكا وكهنة لله. انا عايز العروس في ابهى صورة ليها يوم العرس. عشان كده الكنيسة لازم تكون قوية، مستحملة شوية في حالة شوق، في حالة غربة لحبيبها، لكن هو بيعين الكنيسة من خلال روح القدس اللي ارسله لنا. واحنا نفضل كده متشددين وفي نفس الوقت بنكمل المكياج، نكمل الزينة الى ان يأتي العريس. والشيء اللي بيفرحنا اكتر يا اخويا بولس ان احنا عارفين ان هي فترة خطوبة. أيوة. فترة غربة وهتعدي وهتتنقل الدبلة. لكن الموكب الحقيقي بقى هللويا خدنا معاه والابد موجودين معاه. عشان كده نفسي نقول وبكل فخر يستاهل شعب ويرنم له وبرقص يغني ويهتف له. رب يبارك اخويا بولس انه يكتب الكلمات الروعه ديت. رب يباركك ويستخدمك في كل مكان يا مرنمنا الجميل. شكرا حبيبي. انا كده فعلا لما جيت اقول الكلمات دي ما لقيتش حاجه اعبر بيها كل الموضوع. انا عايز اقول يستاهل يستاهل يستاهل. في الاخر كتبت حاجه بسيطه خالص نفسي اقولها. ليه حق الاله ده؟ ليه حق القلب نهتف ليه. يدوب فيه يدوب فيه. مش قادر اتكلم تاني. يدوب فيه. هللويا هللويا. مهما سبح مش رح اكفي ولا في كلام ابدا هيوفي، لكن هرفع صوتي واقول هللويا. ليه حق القلب يدوب فيه. صاحب المجد وليه سلطان. ايوه ليه الكلمة في كل زمان. رب بتسجد له الأكوان. ليه حق القلب يدوب فيه. يستاهل شعبه يرنم له وبرأس يغني ويهتف له. يستاهل شعبه يرنم له والرأس يغني ويهتفلو والزغاريد كله يهللو. ليه حق القلب يدوب فيه. دهس الموت واداني حياة. هزم العدو جربه عرق. دهس الموت واداني حياة. هزم العدو جربه عرق. وبجلداته وبجلداته اداني شفاء. ليه حق القلب يدوب فيه. يستاهل شعبه يرنم وبرأس يغني ويهتم. يستاهل شعبه يرنم وبرأس يغني ويهتم. والزغاريد كله يهللو. ليه حق القلب كسر الفخ كسر الفخ. إلهي أطلقني وغسل عاري حبيبي فرح. كسر الفخ. إلهي أطلقني وغسل عاري حبيبي فرح. علم قام كمان ورفعني تاني. ليه حق القلب يدوب فيه. يستاهل شعبه يرنم. ايوه يرنم له وبرأس يغني ويهتف. يستاهل شعبه يرنم وبرأس يغني ويهتف له والزغاريد كله يهلل. حق القلب مش ممكن انسى الاحزان. ايوه
وسط المحنة ملاني أمان مش ممكن أنسى الإحسان وسط المحنة ملاني أمان حاسس بيا وكله حنان ليه حق يستاهل شعبي أيوة يستاهل وبرقصيه يغني ويهتفل يستاهل شعبي النمله وبرقصيه يغني وافرح بالزغاريد بالزغاريد كله يهلل له تليح القلب يدوسي مهما أسبح مش راح أوفي ولا في كلام أبدا هيقف مهما أسبح مش راح أوفي أبدا ولا في كلام أبدا هيقف غير إن أرفع إيدي وأقول لي حق القلب يدق إيه يستاهل شعبه يرن وبرأس يغني ويهتفلو يستاهل شعبه يرنملو وبرأس يغني ويهتفلو بالزغاريد كله يهللو ليه حق القلب تعالى ودوقوا تعالى ودوقوا ما أحلاه يسكن قلبك عيش في غناك تعال ودوقوا ما أحلى يسكن قلبك عيش في غناك في الأبدية تكون في سماء لي حق القلب يدو يستاهل شعب غير هاليلويا وبرقص يغني ويهتفل يستاهل شعب يرنم له وبرقص يغني ويهتفل الزغاريد كله يهلل هاليلويا يهلل له لحق القلب يلا قولوا معايا صاحب المجد صاحب المجد ولي السلطان ليه الكلمة في كل زمان هو إلهي صاحب المجد وليه السلطان ليه الكلمة في كل إلهي رب بتسجد له الأكوان ليه حق يلا نهتف يستاهل شعب ويرن هاليا برقص يغني ويهتف إلهي وبرقص يغني ويهتف شكرا يا رب والزغاريد كله يهلله ليه حق القلب يدوفي هاليلويا العز ده يا رجل الله هللويا صدقني عز ليه حق القلب يدوفي ليه حق القلب عشان كده جت عروس النشيد في نهاية السفر قالت له كلمة أتمنى تكون مش كلمة بتتقال ولا آية بتتقال لكن يكون واقع بنعيشه الأيام الجاية قالت له كده اجعلني كخاتم على قلبك كخاتم على ساعدك لأن المحبة قوية كالموت عايزة تقول له أنا مش طايقة لحظة واحدة أكون بعيد عنك مفيش خاتم بيبقى بعيد عن إيد صاحبه وهي عايزة تقول له أنا عايزة أكون الظل بتاعك أمين. أنا عايزة أكون معاك على طول أنا عايز أروح معاك منين ما تروح أنا حبيت العشرة معاك أيوة. يدينا الرب إن إحنا نكون بنعيش الكلام ده أمين. يدينا الرب إن إحنا نكون في حالة اشتياق العروس للعريس حبيبي يا رجل الله اتبركت جدا جدا أنا اللي اتبركت يا حبيبي رب جد يا رجل الله الله يباركك ويقودك دايما يبارك برنامج الدوار الجميل اللي بيباركك أنت يا عمدة جميل تعيش يا رجل يباركك. الله حبيبي رمون الرب يبارك عزفك الممسوح يا غالي ربنا يبارك وللقاء قريب أحبائي ودوار العمدة العمدة فالح بيحييكم
واجدع تحية واجدع سلام، جاي النهاردة عشان يدعيك ونكرم يسوع بأحلى الكلام. المرنمين نتعزى بالرب ونستمتع، يملانا بركة وقولوا أمين. وفي كل يوم رحنا نتجمع ومعانا أحلى المرنمين، نتعزى بالرب ونستمتع، يملانا بركة وقولوا أمين. وفي كل يوم رحنا نتجمع ومعانا أحلى المرنمين، نتعزى العمدة فالح راجل أصيل على طول يصلي باستمرار ويجمع أهل البلد يماتي يقعد يرنم في الدوار. العمدة